السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم واحد الطريقة خفيفة وظريفة باش تخدموا داك الحدث ديال ال diamant كما غتشوفوا في الصورة المصغرة. المهم فيديو اللي خفيف ظريف دغيا تشوفوا كيفاش غدوزو داكشي دغيا. المهم ما ساهل داكشي easy الدراري، ما فيه حتى 2 دقائق تكملوا داكشي. المهم بدون اطالة في المقدمة، المهم قبل ما نبداو ما تنساوش واحد like subscribe بيكس لكم الدراري. دابا نخليكم مع الطريقة. ادخلوا اي متصفح عندكم Play Store كدا، دير استنساخ تطبيقات، ها هو هذا ياك، هادشي ها هو الشي ها هو هذا، غتضغط عليه دير installer. المهم فاش دير installer رجع لكم دغيا غير installer، هو 69 دغيا. المهم غير installer الطاق دير ouvrir ياك، غدير activer ouvrir، غتدخل ليه عادي، غدير accepter، خليه يدخل الملفات ديالك، غدير هاد الزائد هادي، غتجيب Blood Strike. راه اسهل طريقه الدراري بالرجوله، اسهل طريقه. المهم راه غتلقاو بزاف ديال بنادم داوي على هاد التويشيه هادي. المهم غتجيبو Google Chrome ياك، صافي غتخرجو غتمشيو للعبة، تدخل اللعبة بحال هكا. ندخل اللعبة الدراري ياك، نمشيو للاحداث ياك، تمشيو لهنا توصلوا لهاد ال partie هادي تجيكم لهنا نيشان ياك، غتجيو لهنايا ودير دعوة الاصدقاء ياك، هو تما نسخ الرمز ياك. صافي حنا ما كيهمناش، حنا غنسخوه، حنا عوض نمشيو نصيفطو لشي واحد غنديرو داكشي لراسنا. نمشيو للتطبيق، غندخلو ليه بحال هكا، ندخلو ل Google Chrome، Google Chrome نطابيو هذاك سميتو اللي نسخناه من اللعبة، ندير continuer continuer autoriser، كتجي هذا التطبيق هذا، غدير حساب ضيف، غتقصر على ال level 3 easy دغيا، جوج روحات تجيو سميتو، تقصر جوج روحات طلع level 3 صافي غتبان لك تحسبات لك المهمة. المهم غديرها شي 5 د المرات ولا 6 على حسب المكافآت اللي كاينين تما. وإلا بغيتو الفيديو الثاني باش نشرح لكم ديك ال partie الاخرى كيفاش ديروا حساب ضيف، ومن الاحسن ديروا اخر هذاك باش يطلعوا لكم level دغيا. دير OK، دير accepter. الدراري من الاحسن ديروا هاد باش ما يبقاش يطلعوا لكم، ديروا هاد المحترف باش ما يبقاش يطلعوا لكم داكشي نتاع سميتو. صافي شنو ندير فيها. المهم الدراري فاش كديروا هادشي كتدخلوا ياك. المهم بالنسبة لهادشي كاين جوج حلول، يمكن لك تلعب سيد الحرف ياك، هذا ديال عبد الواحد، ولا يمكن لك تلعب battle royale. من الاحسن الدراري الا شفتوا راسكم ما غادي تعطلوا حنا غنلعبوا هذا ياك. كاين بعض المرات ما كيتحسبوش المهام في هادو، يعني باش انت الا بغيتي تضمن راسك لعب جوج طروحه في هذا وطلع level 3 وغيتحسب لك المهمة. بغيتي تغامرك بحالي نلعبوا هذا دغيا اللي كيسالي دغيا نغامروا. دابا حنا نشوف واش تحسب، باش كون كاين بعض المرات اللي فاش كيكون داك سميتو كتشوف اللعبة بلي كاين ال glitch بزاف كيعاود يتبلوكا هذا، متاش كيعاود يطلع ال level، يعني ضروري تلعب جوج طروحه هنايا. المهم الا خدم لك انت اللعبة هذا، الا شتي كيطلع لك ال level، وواحد الحاجة ضروري تجيبوه هنا بويا باش يطلع لكم ال level، هذا هو الشرط الوحيد. المهم غنمشيو نلعبو فيه الطرح ونشوف واش غيطلع ال level ولا لا. المهم الهدف اننا نطلعو ال level 3، ومن بعد ما نطلع ال level 3 راه غنرجع لكم. المهم انا هنايا كيتا هذا صافي. المهم ها هو كيتا دينا سميتو، نشوفو دابا واش غيطلع لنا ال level. ديرو هكا confirmer صافي مزيان طلع لنا ال level. المهم هو الشرط الوحيد انكم تجيبو booyah وصافي. صافي نلعبو طرح اخر. claim. كاين عندي شوية د ال lag الدراري. الدراري دابا غيطلعونا، المفروض يطلعونا level 3 ياك. نديرو هكا set دابا طلعنا level 3 ياك. دابا نخرجو ندخلو للاستراتيجية، ندخلو للاستراتيجية، نمشي للأحداث، نمشي لهنايا، نحيدو هذا هنا، نمشي هنايا، نمشي هنايا، أو غيتحسبوا لك بلي راه دوزتي. المهم غتبقى على الطريقة تكمل هادشي كامل. وإلا بغيتي الفيديو ديال هاد 200 سميتو الفيديو الاخر قول لي في التعليقات ندير لكم فيديو. المهم الدراري هادشي اللي كان في الفيديو. قبل ما نقول لكم تهلاو ما تنساوش واحد like subscribe peace عليكم الدراري. المهم الدراري انا نسيت ما نقول لكم واحد الحاجة، باللي ان التطبيق خصك كل مرة درتي ديك الدعوة ديال الصديق خصك تمسحو وتعاود télécharger، عاد تعاود ديك سميتو شكون ما مسحتي غيبقى ليك الحساب هو هذاك. خصك تمسح التطبيق وتعاود télécharger وتعاود نفس الخطوات اللي وريتكم. المهم هادشي اللي سميتو اللي غنقول لكم. المهم تهلاو الدراري.